لو واحد يحكي عليك عادي ما عندي مشكله، خلي اللي يحكي، بس اثنين لا يتهمني به، لا امانتي ولا عرضي. احنا مجتمع مع كل الاسف مجتمع شغلته ايش يسمع ينقل. البصره كلها الصيحه المحطه مال سيد ناجي، وهذا تسقيط السيد الله يرحمه رحمه الله على روحه. راح لا مجتمعنا صايره فد شغله كلش مو زينه. انه اليوم قبل اذا واحد يسمعون واحد يحكي على واحد يقول له شنو دليلك؟ انا هسه ماكو لا شنو دليلك؟ لا شيء، لا اللي قفها وطلع يمشي بيها بالشارع ويسولف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم استاذ احمد ابو حسين، استاذ احمد حواز يداو، حياك الله. الله يحييك، حياك الله استاذ سعد. اليوم حاليا بديوانكم شرف، وشفنا لك احد المقاطع امس يسولف بيه، وشوفوا هواي ناس مغرضة وناس محرضة. يعني شنو الاستفادة من تسقيط سمعة الشخص يخدم الناس والفقراء؟ واتوقع الشباب الموجودين كلها تشهد بهذا الشيء. شوف استاذ سعد، انا الكلام هواي، يعني احنا من اشتغلنا هذا العمل. اليوم الانسان من يشتغل ويبرز اسمه بالمجتمع لازم يتحمل. طيب، فالحمد لله تحملنا من 2017 تسقيط لحد الان، ما اهتمينا، كله ما اهتمينا. بس من البعض يستغل اسمك ويقوم هو يتاجر بيه ويبوق بيه، لا هنا نقول له اوقف، نقول له ترى لا انت تمثلنا ولا غيرك. هسه انا ما اعرفه، لكن اللي جاي يوصلني انه بفلان بكار شخص يابا قل لي منو، يقول لك ها والله ما اعرف، ما اقدر، سبب لي مشكله، يخاف يصير مشاكل. يابا اوكي انت بس قول منو اللي قال يابا. والله قالوا لي استاذ احمد ما يقبل ب 35 ب 40 ورقه. هنا انت بشر، يعني انت انسان هم دم ولحم، عندك طاقه. هسه لو واحد يحكي عليك عادي ما عندي مشكله، خلي اللي يحكي، بس اثنين لا يتهمني به، لا امانتي ولا عرضي. خلي يحكي على هواي امور، ما انسان انا عندي ايجابيات وعندي سلبيات، بس انت من تحكي تبوق براسي، لا هنا مشكله. هسه انت يعني اكو امور صعبه. ثانيا انه اللي وصلني بديوان ويم ناس شياب زين. انت هذا الشايب هسه مع الاسف مجتمعنا صايره بالقبول، لا مجتمعنا صايره فد شغله كلش مو زينه. انه اليوم قبل اذا واحد يسمعون واحد يحكي على واحد يقول له شنو دليلك؟ انا هسه ماكو لا شنو دليلك؟ لا شيء، لا اللي قفها وطلع يمشي بيها بالشارع ويسولف. بابا مو انت هاي من حكى هذاك وذبا هذاك يجوز يكره احمد او يكره غيره، انت ليش تحكي علي؟ انا يوم من الايام واحد يحكي على بيت الحكيم، هسه نفس الحكايه ورا ساعتين لقيتها مفتره الدنيا كلها. الله يرحم سيد ناجي، ها سيد ناجي كلنا نتذكره. سيد ناجي ياك كذا بالبصره، هسه هاي المحطه مال الوقود مال سيد ناجي، شيء بشيء يذكر. يوم من الايام يقال جاب قال تعال عمد هاي المحطه مال سيد ناجي، هسه والله هم نقلوا هديه، تعالوا فولوا لي. هي مال زقم التميمي، رجال من بغداد، شيخ زقم التميمي. البصره كلها الصيحه المحطه مال سيد ناجي، وهذا تسقيط السيد الله يرحمه رحمه الله على روحه. راح هديه فارغه زين. حنان الفتلاوي، البصره العراق كله يصيح هذا مطعم حنان الفتلاوي، تسال عليه مو مطعم حنان الفتلاوي. هسه انا مو ادافع لهاي الناس، بس احنا مجتمع مع كل الاسف مجتمع شغلته ايش يسمع ينقل. اشاعه ما اعرف هسه شنو الطرقعه هاي، ما اعرف المجتمع شو وقت غير هاي الاليه.